اخر مرة كنت في ورزازات في الاول العام، جونفي، كنت في ورزازات. الناس تماك كي عندهم واحد القضيه، ما عرفتش عمرك هضرتي مع شي واحد تماك في ورزازات على القضية هذا، وانه الناس في ورزازات ما كيفهموش واحد الحاجه، عندهم واحد الحاجة اللي شنو، تخيلوا معايا شنو الحاجة اللي عندهم ماشي logique؟ stress. لا، ماشي stress. عارف انت هذا؟ عارف انوار؟ ما عرفتش، الا قلتي لي انا عندي لعيبة اخرى في راسي. واخا، تقولي اللعيبة ديالك بحال تكوني هي نيت. الناس ورزازات، حيت المدينة ما كاين الاستوديو، كاين التصوير، كاين بزاف الحوايج، ولكن المدينة شوية واكله الدق، واخا ما كاينش des espaces، ما فين تخرج، ما كاين ما يدار، ما كاين والو. OK، donc الناس ديال ورزازات شنو الحاجة اللي عندهم غير منطقيه؟ هو انه كيقول لك هاد les budgets كاملين كيجيو لهاد المدينة هادي، كيتصوروا افلام ب des budgets خياليين، والمدينة حالتها حاله. ما تيشوفوش النتيجة ديال داكشي، les retombées ديال داكشي. فهمتيني؟ هادشي اللي ما كيفهموش الناس. والناس ديال ورزازات عزيز عليهم المدينة بزاف، عزيز عليهم واحد الدرجة كبيره، عزيز عليهم بزاف. داكشي ما بغاوش يمشيو منها، حيت جاهم فرص باش يمشيو مدن اخرى، ولكن بغاو يبقاو تماك لانه تزادوا تماك، كبروا تماك، عائلتهم تماك، وبغاو يبقاو تماك. Ils sont très attachés لمدينتهم vraiment بزاف، كيفتخروا بها. Très très attachés. ولكن القضية هذه ما زعما فهمتي، كيقول لك كيجيو الملايير كيجيو هنايا للمدينة هذه، ولكن في نفس الوقيته المدينة واكله الدق. هذا هو ال plan اللي كان عندك انت هذا؟ لا، انا كان عندي plan اخر اللي كنت انا راه دابا اكثر من 15 عام ما عمرني مشيت شفت ورزازات. Oui. قادوا الطريق. فراس انا في الوقيته فاش تزاديت تما كان طريق تيشكا، ما كانتش طريق مقاده. كانت على داكشي علاش الوالدة ما قدراتش باش ترجع، حيت كان طريق تيشكا وكانوا الكيران عيانين، كانت الوقت محاك. دابا صافي تقاد، راه كيصوبوا فيها، كيقادوا فيها، صافي. Exactement. الحاجة اللي كاينه في ورزازات هو انه ما فيهاش الشفرة بزاف. انا ما فيهاش الشفرة كاع. جدي انا كان كيخلي الموتور ديالو حتى الدار، ما كيقفلو ما كيدير والو، كيبقى هكاك الموتور. انا جيت تما كنقول، كيقول لهم الوالد لا راه خاصنا ندخلوا، لا، كيقول لهم راه ما اي واحد. ما كاينش شفرة وما كاينش كريساج. الناس تما شفار وكيكريسي ما كاينش، راه باقا لحد الان باقا ما كاينش الامان. اكثر من 15 عام ما مشيتش، باقي عندي الامان تام، الامان تام. القديمه. دابا راه كاين، لا باقي هي، داكشي باقي هو. هضرت مع الناس تما، داكشي باقي هو هو، وكيفتخروا بهذه القضية لانه زعما كاين شفرة لا كريساج لا والو. المشاكل تماك راه الناس حاطين الماطر ديالهم، كاين اللي كيدير الكرا الماطر، حاطين الماطر، شوف. هانيه. هانيه، بالليل، بالنهار، الصباح بكري. بس كيستمروا على ناس ورزازات، وتمنوا الله يكون خير ان شاء الله وتقاد.